السلام عليكم لا فامي الاحباب. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده، ومرحبا بكم في لاشين ديالكم كندا موتيفاسيون فلوغ. ديما الموتيفاسيون. السلام عليكم لا فامي، صباح عليكم هانين. كي دايرين لا فامي؟ صباح عليكم. السلام عليكم اختي توريا، صباح كلشي مزيان هانين. ديما الموتيفاسيون، ديما التفاؤل. هانتوما كتشوفوا الاجواء كيفاش دايره في البارك جاري. انا دابا راه كنتواجدوا في بارك جاري، بغينا نبارطاجيو معكم الاجواء. 5 ديما ديما 5. السلام عليكم، الله يعطيك الصحة. ميرسي بوكو. انت كتشوف الناس دابا سالاو الباربيكيو، كاين شي وحدين سالاو الباربيكيو هابطين راهما غاديين، وكاين شي وحدين بحالنا حنا جينا تقريبا دابا شي 30 مينوت باش جينا. باقي جدا النهار اخويا، باقي ما وصلش اخويا الغروب. دابا ساعة اخويا، دابا راه باقي اخويا الواقيلا 8 قل الثلث. باقي واحد شويه عاد باش غادي يأذن المغرب، باقي واحد ساعة وشي حاجة. وي سخون مي ماشي بزاف، ماشي بزاف. انت كتشوف الناس هازين كلاصيير، هازين الكلاصيير اللي كيديروا فيها المبردات، كيديروا فيها الكفته الحام المسائل ديالهم. مي il fait beau, لا ناتور هي تري بيل، نقاوه كتريح في البارك بحال هكا ترونكيل سيكيوريزي، الامان. وي عندكم دابا الجوج في المغرب، عندنا تقريبا شي 12 وشي حاجه، عندنا 12 في المغرب. وهادشي علاش عرفتكم باغيين نتنعسو دابا، هادي الوقيته اللي غنتنعسو فيها قلنا نبارطاجيو شويه ديال المعلومات، شويه ديال الموتيفاسيون. ديما الموتيفاسيون، ديما الحماس. تشوفوا شنو كيتسناكم بيان سور في هاد البلاد السعيده. الناس بيان سور كتعيش وكلشي مريح، كلشي فرحان. كيخرجوا عوض يبقاو في الدار الصهد قدام لا تيلي في 4 الحيوطه، كيخرجوا اون بلان اير. كاين اللي كيجيب البيسيكليت، كاين اللي كيجيو بلا فواتور، كاين اللي كيجيو على رجليهم بحال هادوك راهم اللي راه اون فامي، راهم ما عندهم ميم بيسيكليت ديال ولدهم حتى هما جارين، وعندهم بيسيكليت فيها جوج وجارين ولدهم. هادو اللي قدامي حتى هما جايين بلي بيسيكليت ديالهم. كيف عندهم هنايا كولتور كيستعملوا لي بيسيكليت، كيتمشاو، كيديروا لا مارش، كيديروا سبور. عندهم هادشي في لا كولتور ديالهم، وحنا بدينا كنتعلموا معاهم، حنا بدينا كندمجوا معاهم حتى حنايا. هادشي علاش نتوما خصكم الصراحه ملي جيت في كندا تعلمت معاهم بزاف ديال الحوايج على الاصدقاء. صراحه لا فامي تعلمنا معاهم بزاف ديال الحوايج، تعلمنا معاهم الاعتماد على النفس، كيفاش تندمج مع هاد الناس، تندمج مع الوضعيه، كيفاش تندمج مع المجتمع الكندي. وتا هما كيسهلوا لك هادشي ديال الاندماج، كيسهلوا لك الاندماج في الخدمه. يعني كيعطيو كتمشي، كاينين جمعيات اللي كتمشي ليهم كيساعدوك بيان سور كيساعدوك في الاندماج ديالك، كيديروا لك اون فورماسيون ريمينوري
كدير فورماسيون بوندون اون سيمين الا كنتي ريزيدون بيرمانون، كتقرا كيعطيوك دراهم من الفوق اون فوا تسالي فورماسيون. وهذا بحد ذاته سي ان افونتاج، هذه راه زوينه. بيان سور في البلاد ما كناش كنقدروا نريحوا بحال هكا، والسيكوريتي كتكون مريح ما عليك ما بك، حتى كتجيك شي بالون، حتى كيجي شي بالون كيجيك من الفوق باق جيني، يجيك شي بالون كيزعزع لك الكارت مير. كتنوض هنايا كتقدر تخلي الباكطاج ديالك، تخلي الكارطابل وتمشي. بحال دابا هادو اللي هنايا هما كيلعبوا حاطين الباكطاج ليها، ديكو ما كاينش اللي يهضر معاهم، ما كاينش اللي يقول لهم شحال في الساعه. ها هو كيلعبوا هو الميدان ديالو كيلعبوا الرugby زعما ترونكيل، ما كاينش اللي يقول لك لا حكا مالك كتفيلمي مالك كتصور. كنهز التليفون ديالي كنمشي لي ماغازان، كنمشي لي سوبر مارشي الواعرين، كنبدا نصور. ديك المره في درب غلفها غادي كنصور، يلا كي كنصور كندير واحد اللقطه ويجي واحد ويقولك اش كدير، كتصور، سي انتردي، ممنوع. ممنوع حتى عندك بوتيكا لوكس، بوتيكا ديال بولو، ما حال في درب غلف كيدير فيه لي بيسكوي، كيقول لك حقا الواد ما تصورش ليا. ودادي تحياتي خويا الياس، الله يحفظك حبيبنا، مرحبا بكم. بيان سور ديما الموتيفاسيون، الناس اللي كتفكر بيان سور في لي زيتود كيكونوا هنايا بيان سور بزاف ديال لي برونش كيساعدوك. لي برونش كاملين تبارك الله مطلوبين هنايا، لي برونش كاملين تخدم بهم. خدامي تبارك الله هنايا مطلوبين، خصك غير تندمج معاهم. واللي نوصيكم عليها الاصدقاء لونجلي تما لونجلي، حيت غتساعدكم بزاف هنايا، غادي تندمجوا بسرعه في الميدان ديال الشغل وحتى في لي فورماسيون. اما لي فورماسيون هنايا في التكوين هنا كيساعدوكم هنايا في التكوين، كيأطروكم كيوجهوكم. كتاخذ هذاك لو ديبلوم ديالك، ما كتاخذوش غير هكاك، ما كتاخذو الا وكتكون فريمون تستاهل هذاك لو ديبلوم، سينون راه ما تاخذوش. وبالنسبه لي ديبلوم راه كيف ما قلت لكم كاين او سي كاين دي او سي، هادو بجوجهم دو ديبلوم زوينين مهمين، بنادم كيقدر يخدم بهم، يخدم بهم خدامين مزيانين، وكتكون بيان ريمونيري. هذا هو لافونتاج. هادشي علاش الناس اللي كيفكروا بيان سيغ في لي زيتود سي ما يديروش حيت بزاف ديال المهاجرين الجدد كيديروا واحد الاخطاء اللي خايبه بزاف. كيجي كينسى راسو في الخدمه، كيدخل كيبقى خدام، كينسى راسو في الميتي. وسورتو هنا في كندا الوقت في ساعه كدوز 2 زون 3 زون بحال الا كتغمض عينك كتحلها دازت 3 سنوات. هادشي علاش الانسان يرد بالو في الايام الاولى، يعرف الفورماسيون. دابا هو في المغرب الناس سورتو الناس اللي جاو من سي اس كيو ولا غاديين في لي بروسيدور، دابا الاصدقاء خصكم تفيزيو لي فورماسيون اللي بغيتو. لي فورماسيون نوصيكم الاصدقاء لونجلي ثم لونجلي. واللي باغي يجي راه ما كايناش غير كيبيك، ما كاينش غير اريما، كاين الدراري، كاين الاصدقاء اونتر اكسبريس، كاين لو بروغرام ديكسبيريونس ديال ليميغراسيون بروفينسيال بي. هادو كاملين دي بروغرام زوينين اللي بنادم خصو يتوكل على الله وما يبقاش كيتسنى. هادشي اللي كنوصي عليه الاصدقاء ديما. وكيجيوني بزاف ديال التساؤلات كيجيوني مثلا على بحال واحد الاصدقاء بلا ما نذكر الاسماء ديالهم كيسولوني كيقولوا لي مثلا حنا راه عندنا ديبلوم، عندي ديبلوم مثلا عندي باك بلس 2 ولا باك بلس 3، وعندي الفرونسي، عندي ليكسبيريونس وما دفعتش، باقي ما دفعتش. واش كتسنى؟ انت ديجا خدام، عندك 2 زون ديكسبيريونس اي بلس، عندك اكثر من 5 ans راه كتكون عندك 12 بوين، عندك ديجا لي زافونتاج ديال الخدمه ديال ليكول ديالك، قاري بلوس كو 3 زون غادي تدفع لا دوموند ديكيفالونس. لي زونيفرسيتي هنايا راه كيديروا الترجمه المعادله ديال الشواهد.
وهادشي اللي كاين، ودوزو لي تيست ديال الفرونسي وتيست ديال لونجلي. هادو هما لي تيست اللي غدوزو اللي كيكونوا زوينين ساهلين ما كيكونوش صعاب. ايوا هذا هو المفيد الاحباب. مابقاش نبقاوش انا ما نبقاش نكذب عليكم نبقاو نافقوكم ياك الصديق ديالي ياك. اييه دابا راه معايا الصديق ديالي تا هو راه غادي ياكد لكم تا هو يهضر لكم شويه على لي زافونتاج على القرايه على لي زيتود. هنا خويا قول لهم اخويا على الفرص اللي كتعطيهم اخويا. الكاميرا يشوفونا الناس نشوفوهم. نشوفوا الكاميرا. انتم الاصدقاء انتم احنا خوتي مرحبا بكم الاصدقاء. احنا كما كتشوفوا جالسين في البارك بخير ترونكيل، ما كاينش كاع اللي يهضر معاك، كل واحد لاكتيفيتي ديالو لا سيكوريتي، تمشي تخلي حوايجك، وي ما كاينش كاع اللي يأذيك، كاين حاشاك لي والو. طواليت، كاين لي كابيني فين ما قالش جدرهم في لا شي والو ما الطواليت. كاينش، داكشي نقيو مزيان، ما قالش كرا لي جدرهم تخلي ديال حوايجك تخلي تليفونك تمشي ترونكيل، ما كاينش اللي يأذيك، ولا كل واحد لاكتيفيتي ديالو. كل واحد سينون والاكتيفيتي بارابور ديالو. هادشي اللي تيقول السيونس راه في الدومين وهو بلوس كو موا تيبحث على لي زانفورماسيون للناس ديالو، سي بيان الله يكمل بالخير. والله لي جون زعما خص كل واحد يقلب على راسو الطريق باش يجي، كل واحد ليكسبيريونس ديالو، كل واحد البروفي ديالو، با سي بيان بنادم يشوف الطريق ويجي ويدير الاسباب وربي ما يخيبوش. جوستومون حنا بعدا ما كناش عارفين هاد القضيه ديال لونطري اكسبريس، ما لقيناش الناس اللي يفيدونا عليها، حتى جينا هنا عاد باش تعلمنا، جينا هنا عاد باش عرفنا هاد لي زانفورماسيون، حتى جينا هنايا عاد باش الناس فادونا قالوا لنا شنو كاين شنو خصك دير. هما خويا سولوني الناس دابا نجاوبوا على التساؤلات ديال الناس. قال لك اسيدي تسجلت في واحد الموقع ديال فيزا سيرفيس واتصل بيا واحد خدام تما كطلب مني فلوس خفت ليه يكون شفار. خويا الا خفتي اخويا ليه يكون شفار هذا خويا قبل ما تبدا معاه خصك اخويا تعطيني فين كاين هاد فيزا سيرفيس اخويا. قول لي فين كاين هاد فيزا سيرفيس. الا كان في كندا هنايا نعيط لك اخويا من كندا، نعيط لك من هنايا نسول شحال الكونسلطاسيون كومون سا مارش ونقول لك اخويا شنو هي احسن بروفانس بالنسبه للجيني سيفيل. بالنسبه للجيني سيفيل اخويا كاع لي بروفانس مزيانين، ولا دفعتي كاع لي بروفانس غادي يجيبوك كلهم سون اكسيبسيون. عندك جيني سيفيل اللي داخله في السي ان بي، خصك تدخل البروغرام ديال السي ان بي. عندك فرونسي لونجلي دفع لي اخويا البروف انغلوفون، دفع لي لونطري اكسبريس ولا البي بي بروغرام ديميغراسيون او بروفانس. خويا تي سي اف كندا صعيبه شويه، لا ما صعيباش اخويا دوزتها. خصك تبريباري ليها، حتى حاجه ما صعيبه، الانسان هو اللي بريباري يعرف شنو باغي يدير، ما يبقاش غادي كيخاف يقول لك لا حقا صعيبه. واخويا انا دوزتها جاتني صراحه في المستوى، جبت فيها خويا بي 2 بسهوله، ما لقيتش دي ديفيكولتي صراحه. خويا شحال ليكيفالونس ديال بي 2 بالنسبه للسي ال بي؟ خصك اخويا تدخل السيت اخويا على حساب حتى دخل السيت اخويا وقلب اخويا ليكيفالونس ديال بي 2 باش تعرف لي بوين شحال عندك فيهم. السي عبد الحق المدني تحياتي اخويا، مرحبا بك اخويا. اختي اسماء الزروالي اجونس دو ريكروتمون. ما فهمتش اختي. اجونس دو ريكروتمون، اجونس دو ريكروتمون كاينين بزاف ديال لي زاجونس دو ريكروتمون هنايا، دي زورغانيزم دو ريكروتمون، كاينين دي زاجونس اللي انا بعدا مشيت لواحد لاجونس وبغيت ندوز اونتروتيان عندهم. مي خصك تجي هنا انت دابا باقا تما، يعني اجونس دو ريكروتمون كاينين هنا تقدر تواصلي معاهم باغ ايميل، كتقدر تواصلي معاهم باغ ايميل. كاينين هنا دي زاجونس دو ريكروتمون بحال روتردام ياك ولا شي سميتها ديك روتردام ولا شي سميتها ديك لاجونس اللي مشينا لها روتستاند وقيلا روتستاند. كاينه واحد لاجونس سميتها روتستاند، كاينين بزاف ديال لي زاجونس ديال الريكروتمون. الله يوفقك اخويا محمد والله يسهل عليك باللي تمنيتي اخويا ان شاء الله. الله يوفقك اخويا. مسيو باها عندي فرونسي مزيانه ديجا جبت بي 2 فاسيلمون، اونغلي سافا، انجينيور ديتا 27 ans à ton avis entrée express مزيانه.
والسباق اخويا راه اش كنتي كتسنى اخويا؟ دابا تبارك الله 27 سي لاج 27 خويا. هذا هو لو مومون باش تدفع اخويا في لونطري اكسبريس. وجيني سيفيل راه ديجا تبارك مطلوبه هنايا، حقاش ديجا هنايا في سي ان سيرفيس اسونسيال، وديكو مطلوبه اخويا في كاع لي رود ستاند بروفانس. ديك اللعبه. رود ستاند بالنسبه لهذيك لابود هذيك سبعة لاجونس سبعة. ديال الريكروتمون. انا كتبها لكم دابا الاصدقاء، كتبها لكم دابا في الكومونتير. رود ستاند، راند ستاند، ها نكتبها لكم دابا. راند ستاند ها هي. راند ستاند نكتبها لكم الاصدقاء، نخليها لكم في صندوق الوصف. 27 خويا، بلوس ان اون ديكسبيريونس اخويا. غادي تشوف لي بوين وتقلب اخويا او ميم طون اللي غادي نوصيك اخويا، لحقاش الناس اللي باغيين يدفعوا لونطري اكسبريس انا كنوصيهم باش او ميم طون يدخلوا لكي جي جي، يدخلوا الانديد، لحقاش فيه لي زوبورتونيتي، فيه بزاف ديال لي زوبورتونيتي باش تلقاو خدمه. كاينين باغيين هنايا لي زومبلويي، باغيين هنايا عرفتي في الدومين ديال جيني سيفيل، باغيين دابا يديروا للناس فورماسيون في السيكوريتي لهادوك لي جون اللي غير كيكونوا واقفين في لي شونتي وكيبقاو راه دير بال الناس اللي كيدوزو من الجناب، ولا راه دير بال لي زوفريي. باغيين يديروا دي فورماسيون لدي بيرسون بحال هكا. هذا باش انت اللي تبارك الله عندك ديبلوم جيني سيفيل خويا. هادشي ما تسناش فيها اخويا. عندي دبلومات من المغرب ومن المانيا، وعندي الانجليزيه والفرنسيه. ما عرفتش شنو خص، واش كندا فرانكوفون ولا انغلوفون. كندا كاينه فرانكوفون انغلوفون، ولكن الاونتري اكسبريس كتدفع ليه لكاع لي بروفانس الا كيبيك. كيبيك اللي مخرجه راسها لحقاش عندها بروغرام ديالها بوحدو اريما، وعندها بيك بروغرام ديكسبيريونس كيبيكواز. ديكو لي بروغرام ديالها هي مختلفين على لي بروغرام ديال لونطري اكسبريس. هادشي علاش الاصدقاء لونطري اكسبريس خصكم اون ميم طون. انا كنوصي الناس يديروا البي اي بي بروغرام ديميغراسيون او بروفانس. هادو بروغرام طويل على لونطري اكسبريس، مي كيكون عندك بلوس دو شوا، لحقاش فاش كتحط في الباسا كيكون عندك بلوس دو شونس انك تقبل. وكيكون طويل شويه، هو طويل على لونطري اكسبريس، مي لافونتاج ديالو سيكو ديجا كتكون خداتك لا بروفانس انت درتي، لحقاش سي ان بروغرام ديميغراسيون او بروفانس. كتختار هذيك الساعه لا بروفانس، من تما كدوز لونطري اكسبريس غير بالكماليات، غير كتسجل كدير لا دوموند كيهزوك تما من الباصه رابيدمون وكدوز. هذا هو لافونتاج ديال بي بي. دونك خويا او سي انفيرميري مزيانه، ويلي على مزيانه والله. تا نتوما واش نتوما ما عارفينش هنا شنو واقع مع مع هاد لي سي اش سي ال دي ومع هاد لي ميزون ديال لي بيرسون زيني. كيفاش نديروا ليها ريزيدونس وشحال خاص سيجيب؟ الوغ بالنسبه لاو سي انفيرميري مزيانه، من غتاخذ اخويا الدبلوم ديال او سي انفيرميري غتخدم بها ان شاء الله. غير هو هذاك الدبلوم سي ان دبلوم كوليجيال، ومني كتاخذ الدبلوم كوليجيال كيخول لك انك تخدم عام. كتخدم عام باغ لا سويت كدير لا دوموند دو ريزيدونس بيرمانونت ديالك. هاد ما يخص لا سي لانفيرميري. هادشي علاش كنوصي الناس يديروا دي زاو سي اللي فيهم اكثر من 1800 ساعه، واللي ممكن يكونوا مقبولين في البروغرام في البروغرام في هذيك لا ليست ديال بيك. غتدخلوا لجوجل غديروا ليست دو بيك، غطلع لكم كاع لي ليست ديال لي ميتي اللي مطلوبين هنايا في كندا في كيبيك. ديكو من تما كتختاروا الفيليير ديال لا فورماسيون اللي تقراو لا سي اللي فيه اكثر من اللي مطلوب هنايا. كتاخذ فيه ديبلوم باغ لا سويت. الا كان عندك دي او بي خاصك تخدم 2 زون باش تدفع لا ريزيدونس بيرمانونت، ولا كانت عندك الا كانت عندك ديبلوم كوليجيال كتخدم غير عام وكتدفع لا ريزيدونس بيرمانونت. هادشي اللي كاين الاصدقاء فيما يخص لا ريزيدونس بيرمانونت. فوالا هادشي اللي كاين. الله يرحم ضعفنا. هادشي اللي كاين. ما نخبيش عليك خويا، المهم عندي هو الصالير يكون مزيان، لاني ديجا انا في المانيا وخدام غير انا. طلعت ليا في راسي بغيت نبدل شنو هو ادنى صالير تماك. ادنى صالير بعدا في كيبيك
غيطلعوا 13 ونص. في دوطخ بروفانس كاين ما بين 14 حتى ل 16 حتى ل 16 دولار على حساب لي بروفانس الساعه. دخل اخويا حافظ، دخل يا حافظ دير لي ليست ديال طوط صالير في لي بروفانس. لاحظتك دير لي طوط صالير باغ بروفانس. لاحظتك نقولوا نجاوبوا الاصدقاء على لو طوط صالير باغ بروفانس، بحال مثلا اوتاوا، بريتيش كولومبيا ولا نيو برونزويك. شوف لي مثلا نيو برونزويك شحال عندهم اخويا في الصالير دو باز. اش بان لي حيت سيغت كيبيك فيها صالير دو باز ناقص 13 دولار، ولكن كاينين دي زافونتاج في لا لوكاسيون، دي زافونتاج في لي فورماسيون. مثلا كيبيك كتفورمي بنادم، كتعاون بنادم في لي فورماسيون، كتمشي على امبلوا كيبيك كتبكي عليهم شويه كيخلصوا لك لا فورماسيون. خصك غير تكون داخل البيانيتر سوسيال. انا بنادم ما كنقولش لي ما تدخلش للبيانيتر سوسيال، ماشي نقول لهم لا ما تدخلوش. خاص غير بنادم يدخل شويه البسباس، ولكن ما يبقاش ما يطولش، لحقاش هذاك البسباس فاش كطول وكتنسى في راسك راه كتولفو كيولي عندك داك الشم، كتولي في داك العيا، وكتولي في لافاتيغ، كتولي في الجلوس في الدار، ولا ما خدمه ما والو. ما سي با حلال، سي با حلال الاصدقاء. هادشي علاش الاصدقاء ماشي كنقول بنادم لا البسباس خايب ليد سوسيال. ها نتوما كتسمعوا دابا لونغلوفون البرتا 15 دولار. الله يبارك يلا. هذا سالير دو باز. كولومبي بريطانيك 14 60. الوغ كو هنا في مونريال كانوا دايرين لي 13. هنا في مونريال هنا في كيبيك دايرين لي 13. اونتاريو 14 دولار. داكشي سافاغي. كيبيك 13.10 دابا حاليا. نوفو برونزويك شحال اخويا؟ نوفو برونزويك خلاص طايح على كيبيك 11.70. نونافي بروفانس ديال نونافي اللي كاينه في لو نور 16 هادي. و 16 اللي باغي يسكن لهم في هذيك نونافي حتى هي راه كاينه المود ديال البرد، مود ديال الحراره، الفريغو عندهم تماك. سي نورمال يديروا 16. يديروا جوجل اخويا وهاد لي زانفورماسيون راه كاينين في جوجل، غتلقاهم في جوجل بزاف. خويا انا عندي دبلوم تقني متخصص في البرمجه. معلومات سمحوا لي. كاين شي ديال جنايه راه فين جمعين الناس. سيروا الريح خصني نمشيو نديوكم هاد الدراري تشوفوا الدي جي. سمحوا لي نديكم الاصدقاء تشوفوا الدي جي، تشوفوا الناس كيفاش كتشطح، كيفاش بوحدها. الناس الله الناس ناشطين هنايا في البارك، والناس ناشطين الاصدقاء. حنا نوريكم داكشي. ديما الموتيفاسيون الاصدقاء، زيرو اكتئاب، زيرو اكتئاب، ديما الحماس. نتوما ديكم على الدي جي. الدي جي الناس لا فيستا. الو خويا انا عندي دبلوم تقني متخصص في البرمجه المعلومات، 25 سنه خبره 3 سنوات، الفرنسيه جيده. شنو هو خويا عندك تبارك الله لينفورماتيك مطلوب هنايا. دونك غادي نوصيك اخويا على البروغرام ديال اريما ولا بروغرام ديال لونطري اسبريس سي بلو رابيد. كاع الناس اللي تبارك الله عندهم ديبلوم في الانفورماتيك مطلوب اكسبريس. الدي جي اصدقاء هو. الناس كتشطح الاصدقاء. نبقاو هنا الدراري ولا نمشيو نبعدو شويه؟ والله الله يبارك الاصدقاء. الله. الوغ 51 ans retraité industriel bac plus 2. واش ممكن فورماسيون ايكول؟ سي ابراهيم. سي ابراهيم 51 ans ممكن فورماسيون ايكول. لاج ما عندوش فورماسيون هنا. سي ابراهيم ما عندهاش السن. اخر مره جابوا وحده من الهند وكبيره في السن دفعات باش تاخذ فورماسيون قبلوها باش تجي تقرا هنايا. القرايه ما عندهاش السن هنايا في كندا. راك عارف لونجلي ديالنا ماشي مجهده كيف ما فرونسي. وي داكشي علاش كنشجع الناس يدوزوا في فرونسي، ولا كانوا خاصينهم دي بوين غادي يكملوا بلونجلي. هذا هو لافونتاج. الوغ يونس نطرح سؤال لخونا. زوجتي عندها دكتوراه في الاقتصاد، وعندها 2 خبره في القطاع الخاص، وعندها انجليزيه، وعندها اطفال، ولكن
انا عندها انجليزيه وعندها اطفال، ولكن انا ما عنديش مستوى دراسي مزيان وعندي جميع رخص السياقه. بيان سور غتعاوننا في النقط اخويا، حيت عندك انت ديجا عندك لا سي ان اس اس خدام ديكلاري، وغادي تعاوننا بيان سور في لي بوين، ولكن خصها هي اللي تكون برينسيبال، لحقاش هي عندها دكتوراه في الاقتصاد، يعني خصها تدفع هي اللي تكون برينسيبال، وانت تكون مع اخويا تكون كونجوان. الوغ شكرا، اهلا وسهلا، مرحبا. بلاصه زوينه هذه، ياك نبقاو هنا ياك نشاط الاصدقاء. ديما ايوا خويا، الا كانت عندي غير لا لونغ فرونسي وجيت اون بروفانس، واش نلقى خدمه؟ تلقى خدمه، لحقاش كاينين دي بروفانس اللي كيكونوا انغلوفون وفرانكوفون، بحال اوتاوا وبحال نيو برونزويك. اي انتي مالك؟ واش تخشوفك شي بريز ديال الطول مالك؟ والله لا حول ولا قوه الا بالله، كتنبحها بوحدها. الو خونا، عندي ديبلوم في الميكانيك، 2 ans ديكسبيريونس، ولكن ما مديكلارياش في لا سي ان اس اس. مالوغوزمون خصك تخدم اخويا، لحقاش عندك ديبلوم ميكانيك، دونك خدم في الدومين، يعني خدم باش تاخد ديبلوم. خدمت انا في سوسيتي باش تاخد ليكسبيريونس، باش تاخد لا سي ان اس اس، وابخي وهادي ما عرفتش شوف انت جلست لي، شوف هادي فين جلست لينا شي هي. يلا حنا كنصوروا كنديروا فلوغ، وشوف هادي كيفاش جلست لينا هادي. يلا كريستيانو رونالدو باغي يضرب كوفره، يلا لا حول ولا قوه الا بالله. والله الا كريستيانو باغي يضرب كوفره. واش حنا كنصوروا في الدي جي جات عندك شات لينا الصوره الدراري، نتحولوا ياك. لا حول ولا قوه الا بالله. حنا كنا كنصوروا في الدي جي وخربقت لينا الصورات خيتي هادي. يا ربي تحيد، يا ربي تحيد خيتي هادي يا ربي. انتوما كتشوفوا الاصدقاء الاجواء، هنا في بارك دايرين دي جي، دايرينو هنايا كيديروا لانيماسيون. الناس هما الناس كتجي كتشطح، ولكن اون ريسبكتون لا ديستونسياسيون. الناس كتريسبكتي الديستونسياسيون وكتشطح. يونس اللي عنده الاقامه الدائمه ويحب يقرا في جامعه او معهد في كندا يخلص بزاف، ولا وانت عندك الاقامه الدائمه وبغيتي تقرا في معهد ما غتخلصش بزاف، حيت غدير بري بوكس. حتى هادي والله ما هادي مبغاش تحيد من قدامي، هادي مبغاش. هادي يلاه ودابا راه هانتوما الدراري السيكوريتي راهم مشكرات ليها، حاطينهم ليها بوحدهم، مشاو ليها خلينا. حنا جينا هنايا باش نشوفوا الاجواء. صافي ما كتبقاش مسوق داكشي ديالك، حيت هنا السيكوريتي امان. اخويا ما صعيبش، خصك تخدم ليه. واش انت باغي تاخذ امتحان ساهل، خصك تخدم ليه اخويا انس، راه ما صعيبش. خويا البري بورس، الناس اللي باغيين يقراو ياخذوا ديبلوم ديال ا او سي دي او سي وعندهم الاقامه الدائمه، كيجيو هنا عندهم الحق يدفعوا للمينيستر ديال ليدوكاسيون ويدومونديو بري بورس، وهاد البري بورس كيخليوهم يقراو، يعني يقراو وكياخذوا واحد البري، كياخذوا بورس، واحد لا بورس، وكياخذوا واحد البري، يعني البورس كيبقى ديالهم والبري خصو يردوه للغوفرنمون. مثلا لا فورماسيون ديال 25000 هما غيعطيوك 25000، غيعطيوك كل سيسيون غيعطيوك مثلا واحد 6000 ولا 3000 ولا 4000. هادي $8000 اللي غيعطيوك في هذيك لا سيسيون ديال 3 موا، يعني هذيك $4000 ولا $3000 اللي غيعطيوك خصك ترد منها واحد لابارتي. واحد لابارتي كتكون بري، واحد لابارتي كتكون بورس ديالك. البري خصك تردو ليهم. هذا هو البري بورس اخويا. جينيرالمون سا فونكسيون كوم سا. ما قلتوش لي الدراري كيفاش جاكم الدي جي؟ نتوما ما قلتوش لي كي جاكم الدي جي. قلت لكم راه ما كاينش الملل، ما كاينش الاكتئاب، كاينه الموتيفاسيون.
الليسونس لغة إنجليزية يعترف به كبديل ما فهمتكش سي إبراهيم. الهاشمي سوبر. ويلي نوض شطحت نتايا. نوضن نشوفو مع خليهم هما يشطحو حنا نتفرجو فيه. ما نتوما كتفرجوش هانتوما كتفرجوا في الزدحه. الزدحه انا دابا راه كاين ورا الدي جي. دابا انا ورا الدي جي راه كاين انا وراه دابا. المهم اصدقاء هادشي اللي كاين اخا ما سخيناش بكم والله الا توحشت المغرب. توحشنا الاجواء ديال الجلسه مع الاصدقاء. توحشنا الجلسه مع الاصدقاء في القهوه حاط لي هذيك النوار مريح مع لي زامي وتهضر وتناقش تبارك الله. ما كاينش شي هذاك ما كايناش شوف تيفي. كتلاقى مع الاصدقاء في القهوه شوف تيفي عاوتاني. ماشي هذاك وهذاك الاخر وهذاك البلان ديال البلانات. كاينه البلانات الواعرين الزوينين كاملين كنبارطاجيوهم هذيك الساعه كنديروا الميزاجور. والله الا توحشت الاصدقاء الجلسه معاهم بيان سور. قهوات تكيكات طويجنات. توحشنا الطويجنات الاصدقاء. طويجنات ديال البولي ديال الكفته ديال اللحم لي سالاد. خويا نقدر ندفع لونطري اكسبريس واخا عندي غير لا لونغ فرونسي. خويا كيفاش واخا عندك غير لا لونغ فرونسي؟ واخا لا لونغ فرونسي راه عندك فرونسي ولا لونغلي كيعطيوك 24 بوان. غير هو ما تجيبش قل من 19 بوان. هذا هو ديال لا كونترانت. قل من 19 بوان ما خصكش تجيبها. خاصك تجيب اكثر من 19 بوان. العز خويا ديما وداد قال ديما راجا. كاين الوداد كاين ابو حمرون. واش باغي نتخاصم معاك اخويا؟ كاين الاحمر ابو حمرون هو اللي كاين. انت كتشوف فين مشينا الحمد لله هازين الدرابو باغتو. برافو. الدي جي ساهله. الدي جي ساهله. جي 19 sur 20. كي تكون عائله خويا كي تكون عائله كيكون الثمن مناسب. كيكون الثمن مناسب اخويا. ومستشارين اخويا كاينين. غير هو شوف مستشار اللي ما ينصبش عليك. راه كاينين شي مستشارين اللي كيقول لك هكا كيبين لك كل شيء لا في ايبال. مي حاول تمشي لي زاجونس اللي ريكوموندي اللي معروفين اللي الناس وصلوا لكندا عن الطريق ديالهم. هذوك هما لي زاجونس اللي مثلا بحال نيو لايف بحال جو كندا. شوف اسكو جو دير بحال هادو هما اللي معروفين بزاف. والفلوس اخويا غترجع للفلوق اللي درت اخويا عبد الحق. اول فلوق درتو والثاني راه فيه اخويا المونطون ديال الفلوق شحال فيه المونطون شحال خسرت في هادشي شحال خدمنا البوليس جاو ما عرفت شنو قالوا لهم حيدوا لنا هادشي. يلا الاصدقاء قالوا لهم حيدوا هاد الشيء حيدوا الزدحه. جاو لا بوليس قالوا لهم حيدوا هاد الشيء. قالوا لهم حيدوا النشاط راه جبتوا لنا النشاط والبلباله بزاف. التجمعات داكشي علاش ما بغاوش التجمعات. البوليس شافوا التجمعات وما يجيو قالوا لهم يلا حبسوا الحفله. واحد اخرين عاوتاني هراما هادوك كيتاريست عاوتاني. شنو بالك نمشيو عاوتاني لهاد الكيتاريست؟ هادشي باش كتسطيك هاد البلاد هذا اصدقاء. كاينين بزاف ديال لي زاكتيفيتي. علاش كنموتيفيكم الاحباب؟ اش كنديروا فيكم الكوراج وكنديروا فيكم النفس ياك ولا حفيظ؟ زعم لي الاصدقاء با حفيظ. بيان سور دخلوا تابوناو عند السي يونس راه عنده لاشين زوينه. ما تنساوش تابوناو الاحباب. ديروا بارطاجي ديروا جيم. واخا ما كيديروش ما كيبارطاجيوش. ولكن خص لاشين ديالك تكبر باش توصل للانفورماسيون. ديري الكتمان ما كيبارطاجيوش فهمتيني. هادشي علاش. ولكن بارطاجي مع العائله بارطاجيو مع لا فامي الاصدقاء. وانتم كتشوفوا راه كتجي للبورطابل كتجي كتلقى الكاشطي ديالك هو هذاك. والله ما كتلقى ناقصه شي حاجه. ها هو داكشي هو هذاك باقي في بلاصتو. يلا الاصدقاء دمتم في رعايه الله
كنبغيكم بزاف وكنموت عليكم، وتهلاو ليا في راسكم بزاف. ما تساوش باللي نتوما راه اغلى ما عندي، وانتوما اللي مونسيني في هاد الغربه. شي هاد الغربه كامله بلا بكم نتوما راه ما كاين والو، راه لا سوليتود خايبه. داكشي علاش كوميم نتوما راه كتونسوني، كتفاجئوا عليا. الله يخليكم ليا والله يوفقكم كاملين يا رب، والله يسهل عليكم. هادشي اللي كنتمنى، الله يوفقكم كامل. والله ما كرهش كاع اللي كيتفرجوا فيا كاملين يجيو يكونوا معايا دابا. يلا كنبغيكم بزاف. تحيه. يلا تحيه كبيره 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 بزاف.